مين؟ أهلين، أهلين جارتنا، أهلين سعاد، كيفك؟ شو أخبارك؟ طمني عنك. إن شاء الله إن شاء الله أمورك بخير حبيبة قلبي. والله وأنا مشتاقت لك أكثر. بعرف بعرف والله والله غايبة، كنت عم بنقل البيت وهيك، يعني صار، يعني فيك تقولي إنه، فيك تقولي إنه صار برستيج غير. يا حبيبي يا حبيبي، هلا بتجي لعنا جارتها. الله يقصف عمرها إلهي، الله ياخذها هيك بس هيك من عنده هيك لحتى يريحنا منه بس. على هالجارة ولا العمر هاد مع أمي. ايوه، ميت السلامة، ميت السلامة، أهلا وسهلا. والله بتنوريني، بتنوري. ايه ايه ايه، ليكو ابني، ليكو قاعد قدامي المقصوف، يلعن ابوه. كل الاولاد هيك. ميت السلامة. يلا حط القهوة على النار. جايبتيلي معك بانجان، يا سلام. حليت الدنيا بزيادة. يا أهلا وسهلا بجارتي. ايه ايه، يلا يلا بنشوفك، بنشوفك، مع السلامة. اخ يا سعاد. قومي لعن ابوك. ايه هلا بجيب لك. قومي بتجي لعنا، روح جيب لي اغراض. بكل نهار يعني ما بستفدت شيء بالبيت، لعنت لعبوك. قايم رايح لسه انت والمكدوس وجاراتك رايح. ايه ولك انه في هدي بالبيت مسؤول عنه، مسؤول عن بيته، اب اولاده. امي وينك؟ شو اسمه؟ بعثت لك هذا جارتنا، قال شو اسمه؟ مشان المكدوس. ما بعرف تاخذيه انت ولا ما بعرف، انا اول مره بشوفه هذا، ما احنا ما عنا منه، ما بنسوي منه، ما بعرف. شو؟ بس هاد؟ هدول بعتهم؟ انا فكرت تبعت لي ساعتين ثلاثة. يخرب بيتك. وانت ولا؟ اول مرة تذوق منه؟ اه؟ ما بعمري عملت لك اياه؟ طولي بالك يا ام خرطوش وهدي، لانك انت معك معيشينك مثل الانستازيا، مثل الانستازيا حين يلعن ابوك، على ابو اللي رباك. ما اخذت هذا اختي، نعن ابو المكدوس ابو الجارات. يا حرام، لك كبة النامي يا ابو بالنامي، لك انت مانا مربية منزل الصالحة ولا؟ حرام حرام، خلص انا بكره بجيب لك مكدوس. ايه لا ما تاخذ الشغله معك. طيب ليش تحكي مع الجيران وليش تملي بيبي للصبي؟ حرام حرام، تديني حرام الليل وفي في النامة والاكل. ايه ليك ولعن انت يا ابو خرطوش، يا عامل لي حالك يا زوجي، انت اللي بتشبه حبة بانجان مضروب بجدك 10 كليات. ليك والله العظيم يا بتجيب لي مكدوس بكره جنتين 10 كليات لأولادك كل واحد بوسه هيك. ايه يا اما بتطلقني وتبعتني عند امي، باكل مكدوس على المرتاح، على المرتاح باكل مكدوس. وانت يا خرطوش بتقلع بيت خالتي برات بيت طاولها، ما عندي اشوفها خالص بالبيت. نعن ابوكم عيلة فاسدين، فاسدين، عيلة فاسدين. وانت وياها اذا زواجكم ما عم يجيبوا لكم مكدوس ابعثوا لنا الفيديو وقولوا لنا احلوكم ما عم تنسد بالشتاء. نعن ابوهم. ايه تاني لك يا بنتي انت وياها، لما بتروحوا لعند زواجكم بتقولوا لهم جيبوا مكدوس، قدروا انه ما معهم مصاري، قدروا انه بيشتروا عند هدا يجيبوا لكم مصاري، ولا بالكم ليه شكري لنشوف الماء حق معي ولا ما. ايه وابعت هالفيديو لامك كمان، وقول لها انه نحن ما زبنا في المكدوس، ومشكلتك مع جوزك روحي حليها انت وياه.